يعني غريبة انه ما بعرف انا اشتريت الاغنية من زياد برجي وصراحة اكثر من هيك ما بعرف، فيك تسال حدا بيعرف. ولنعرف توجهنا لمؤلف وملحن الاغنية زياد برجي. لا نانسي معها خبر عن كل الموضوع، ونانسي هي اللي نسقت كل اللعبة هيدي، وهي اللي حددت يقوم الاتصال بفلان ونعمل فلان ونعمل هيك، فما ما ما بلاقي في داعي انه نضحي ب carrière بني ادم له 23 24 سنة عم يبنيه، كرمال نحن ما ننحط بموقف حرج. لا انا بقول لنانسي بيسوى تنحط بموقف حرج كرمال حدا ما عمل لي غير اغاني حلوة وما كان حدك غير صديق واخ وعطاكي احلى ما عنده، بيسوى انك تحمي له كاريرته ويكون عندك الجرأة انك تقولي لا انا اللي بعرف كل شيء عن الموضوع وبعرف انه زياد عنده اخلاق، ولما اجى سمعني هذا المطلع قال لي انه هيدا مش لإله، ورحت انا قلت له كمل، انا اخذت اذن شفهي من هذا الشخص، انت هلا محمي اخلاقيا يا زياد، فكيف فجاة صرتي ما معك خبر شيء يا ننوسه؟ وهي هي بداية قصة الاغنية حسب رواية زياد.